السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أولا وقبل كل شيء، هذا التعقيب اللي بغينا نعملو على الفيديو ديال السي عبدو السمار اللي جا فيه بأن لو غران مغرب est en train d'être recolonisé، يعني المغرب العربي غادي يرجع للاستعمار عن طريق دول مثل إسرائيل وروسيا والدول ديال الخليج وفرنسا اكسيتيرا. Hana, on ne remet pas en cause le travail du journaliste, ni l'engagement qu'il a confirmé, qui est celui l'engagement du Maghreb. إلا أننا عندنا واحد des remarques وعندنا واحد des remarques على الطريقة ديال الطرح ديالو. le diagnostic اللي دار il est faussé حيت les termes avec lesquels ou par lesquels il pose le diagnostic sont faux. Donc, Abdou Semmar qui dit que le Grand Maghreb est en train d'être recolonisé. Libya, منذ الحرب الأهلية ديال 2014 أصبحت مستعمرة من عدة قوات متصارعة. كاين تركيا تساند فايز السراج ضد حفتر وممولة من طرف قطر، وقوة فاغنر تساند حفتر إلى جانب مصر ممولة من السعودية والإمارات. تونس عرفت انقلاب من طرف قيس سعيد اللي كتساندو الامارات، وضد النهضه اللي كتساندها قطر وتركيا. اما البلدان الكبرى في المغرب العربي اللي هي المغرب والجزائر ما بقاوش في حرب بارده، بل على وشك المواجهه. وهنا غتبدا المغالطات، هنا غادي يبداو هذاك لا فاسون ايروني دو بوزي لو بروبليم. ف سي عبدو السمار كيأكد بأن السياسة العدائية ديال الجزائر دفعت المغرب دون لي بغا دإسرائيل، وبأن الجزائر خافت ومشات تقلب على الحماية الروسية، وذلك بتمويل فاغنر في مالي. وكيقول بأن هادو سي لي تيرم، سي كوم سا كو لا فيديو جات فيها هاد لو ماروك سي كاشي ديغيير لو بارapluie israélien. Et donc, et le Maroc est devenu une base arrière d'Israël. Donc, l'Algérie n'a pas le choix et aller chercher le parapluie russe. Il dit aussi que le Maroc est devenu le bébé des Israéliens et des Américains. Ou comme le Maroc a dit oui à toutes les envies des Israéliens. وهذا السي عبد السمار كله غلط. Même si vous êtes un journaliste chevronné et vous avez tout mon respect, mais poser le problème avec ces termes-là, c'est le dénaturer, c'est le pervertir. روّنتي هو في الحقيقة كاين خطر وكاين هذا، ولكن هاد لي تيرم بهاد الطريقة هادي راك روّنتي لو دياغنوستيك كامل. اجي نبداو نقطة بنقطة. الوغ، واش جلالة الملك ما متشدو الجزائر في خطاب العرش ديال لو 31 جويي لبناء علاقات ثقة وحسن الجوار؟ واش ما أكدش بأن المغرب عمره ما يجي منه لا شر لا تهديد، لأن السلامة ديال المغرب من السلامة ديال الجزائر اي فيس فيرسا؟ واش هادشي ما سمعتوش؟ واش السياسة، واش هادي ماشي لا بوستور ديال المغرب على الأقل منذ العهد ديال جلالة الملك محمد السادس، بل حتى في العهد ديال المرحوم الحسن الثاني، فقام بكل شيء، دار كل شيء مع الجزائر باش يبني علاقات أخوية وباش يقدروا يبنيو المغرب العربي، ودار تنازلات باش pour aller de l'avant avec l'Algérie avec les autres pays du Maghreb باش يبنيو المغرب العربي الكبير. الا ان الجزائر ديما كانت رافضه، الجزائر باغيه تكون غير هي بوحدها. الجزائر عندها واحد الطريقه ديال التفكير اللي ما كتسمحلاش باش تلاقى كوريكتومون مع لي زوطخ ناسيون. سي عبد السمار هادي سي لا غروند اوتوريتي، سي لا بلو اوت اوتوريتي ديال البلاد اللي كتدعو الجزائر الى السلم والحوار والى حسن الجوار. اشنو كان الرد ديال الجزائر؟ قطع العلاقات، الاتهام بالحرائق. السي تبون كيقول بان هو ما كيقبلش الوساطات. دايوغ هاد الوساطات راه ما طالبها حتى شي واحد، لان المغرب ما صافي ما بقى عنده. المغرب اللي مازال ما فهموش وكيتسائلوا علاش هذا، المغرب ما بقى عنده ما يدير بالجزائر، صافي. ما غيرد عليهم، ما غيديها فيهم، ما والو.
اذا ملي طرحتي المشكل بحال هكذا بان المغرب سي جوتي دون لي بغا d'Israël, donc l'Algérie n'a pas eu le choix و elle est allée chercher le parapluie russe, راه سي فو، راه ماشي بحال هكذا. راه منين جاي لوريجين دو بروبليم؟ لوريجين دو بروبليم هي المغرب. المغرب حقق انتصارات دبلوماسية ملين حقق التحالف مع الولايات المتحدة الأمريكية واعترفت بمغربية الصحراء. تم في ديك اللحظة هذيك صافي الجزائر عرفت بأنها خسرت ديفينيتيفمون، وبدات كتهدد بالحرب، وبدات حماقت، سعرت، ما بقاش عندها، ما فقدت القدرة باش تعرف كومون غياجير. من بعد ملين دايوغ واحد القضيه تري امبورطونت. راه السياسه ديال المغرب ديال التحالفات هذه سياسه قديمه ديال المغرب، وديما المغرب كان عنده تحالفات مع عده دول. وعلاش السي عبدو السمار؟ لان المغرب عنده هويه واضحه كيعرفها هو. المغرب كيعرف راسو، عرفتي من الواحد كيدير لانتروسبكسيون كيعرف راسو كيفاش هذا يعني هذا كتكون واحد الدرجه ديال النضج كبيره. اون بلوس من المغرب عارف الهويه ديالو، الهويه ديالو الي تري برونونسي باينه وكيعرفوها، كيعرفها العالم الخارجي. اذا كاين واحد العدد ان سيغتان نومبر دو بيي اللي حتى هما كيبغيو كيقبلوا التحالف مع المغرب، والمغرب ما عنده حتى شي دخل باش الجزائر ما تكونش عندها هويه وما تقدر تتحالف مع حتى شي بلد. لان الجزائر في الحقيقه ما عندها حتى شي تحالف، لان ما كتفهمش وما كتقدرش، و الي دون لو كونفلي، الي دون اي بلد كتقرب منه كتجبد معاه الحزازات وهذا، لان الجزائر ما متصالحاش حتى مع راسها وما عارفاش حتى الهويه ديال راسها. وهذا ماشي المشكل ديال المغرب. المغرب راه بغى يتعاون معاكم وبغى الى اسيي دو ديباسي هادشي هذا كامل، ولكن ما قبلتش الجزائر. واش غنحذروكم؟ ما يمكنش نحذروكم. اذا ملين المغرب حقق هذا التحالف مع الولايات المتحدة الأمريكية وبدا العلاقات مع إسرائيل، فبيان سور إسرائيل عندها اون فادير ان بروجي دو بارتناريا مع المغرب، لان عندهم بزاف ديال لي بوين اون كومون، وغادي يديروا ان بارتناريا غانيون غانيون. غادي تربح المغرب وغادي تربح اسرائيل. واحد غادي يربح ولا غيربحوا بجوج بهم سياسيا وغيربحوا بجوج بهم اقتصاديا، لان تا المغرب راه دابا راه بوغ نو با اتر بريتونسيو غادي نقولوا سي ان دراغون، ولكن المغرب راه عنده لو بوا ايكونوميك ديالو في اون افريك، وحتى راه الاكسبورت اون اوروب. يعني ان بارتناريا ماروك اسرائيل راه il va être gagnant gagnant. وهذا الشيء هذا هو اللي حمق، ماشي لو ماروك اي طومبي دون لي بغا داسرائيل. هادو كتدخلوا واحد المفاهيم وكتحاولوا تسمموا هاد المفاهيم بواحد الطريقه اللي هذا سي ان بارتناريا، عطيني نعطيك غانيون غانيون. ما كنسعاو على حتى شي واحد وما كنتصدقوا على حتى شي واحد. هاد الطريقه دي نتوما ما كتعرفوهاش مالوغوزمون، ما كتعرفوش هذا. دونك هاد ليكواسيون ديال le Maroc est tombé dans les bras d'Israël, donc l'Algérie n'a pas eu le choix. مشات عند روسيا. وفي الحقيقة مع احترامي للتجربة الصحفية الكبيرة ديالك، واش vous assimilez un pays comme Israël à des mercenaires comme Wagner؟ واش الجزائر دارت تحالف مع روسيا لحد الآن؟ المغرب يبني شراكة قوية مع إسرائيل، وشراكة أمنية واقتصادية، وهذا ألوغ كو l'Algérie ارتمت في أحضان دي ميرسونير. وهاد لي ميرسونير هادو راه كتبرأ منهم روسيا باش ما تقدري باش ما لكي لا تدان، لان هاد لي ميرسونير ديال فاغنر راه كيديروا دي زيكزاكسيون في بليزيور بيي في سنتر افريك. داروا دي اون فا با دير دي جينوسيد، مي داروا دي كريم، داروا دي كريم في سوريا، داروا دونك روسيا elle bénéficie
du manque ديال on n'a toujours pas légiféré في هذه القضيه ديالها لان هذه منظمه ماشي دوله ولكن غادي يخرجوا القوانين كي فون ريجير هذه القضيه هذه وهذا فاغنر غادي يطرقوا لها المسامر ما غتبقاش فين ما كان غادي تمشي تدخل. Donc, ce n'est pas la même chose. Assimiler Israël aux mercenaires de Wagner, vous avez commis une très grave erreur. هذا من ناحية. ملي كتصرح السي عبدو السمار بأن les pays occidentaux menacent l'Algérie. راه لي بيي اوكسيدونتو راه صبروا بزاف على الجزائر، راه شحال هادي كان خصهم هما دايرين الجزائر في لا ليست ديال سوريا وليبيا والعراق وهذا على بزاف ديال الامور، لان اولا ما نساوش العشريه السوداء اللي عارفين بان الجنرالات اللي هما كيحكموا في الجزائر هما اللي داروا الارهاب، وهما ils ont éclaboussé حتى فرنسا و ils ont éclaboussé المغرب وغيبان دون كيلكو جور. راه كنت هذاك اللي في السجن ديال فرنسا il va être extradé au Maroc، غادي تشوفوا الاخبار اللي غادي يكونوا. المجتمع الدولي ماشي غير لي بيي اوكسيدونتو ما غينساوش بان الجزائر احتضنت منذ الاستقلال ديالها المنظمات الانفصاليه والارهابيه. هادشي هذا كامل ومن بعد في الحكم ديال بوتفليقه ولا هذا ما راه vous n'avez pas arrêté de prendre les mauvaises décisions والعنتريات والهرطقات. كتفكرني الجزائر بحال داك الناس اللي ولا داك التلميذ اللي في القسم اللي كلشي عارفو حمق وكلشي عارفو il ne vaut rien زعما ما il n'a aucun poids ولكن il faut peut-être le respecter حيت il est موصي عليه شي وحده ديال الجزائر. كلشي عارف بان الجزائر ما خصو يدي عليها هذا ولكن il faut peut-être l'aménager. je ne sais pas pourquoi peut-être elle a fait une révolution ولا كتهضر على هاد لا ريفولوسيون ولكن راكم زدتو فيه ودابا كتهددوا المنطقه باش ترونوا المنطقه واحد المنطقه اللي نيفرالجيك اللي كيدوز منها العالم كامل. علاش بوغ ان كابريس ولا بغيتو تكونوا راه ما غتقدروش. راه الجزائر ما عمرها غتقدر تكون بلوز امبورطونت ولا بلو بويسونت كو لو ماروك. قبلات تبارك الله ما قبلاتش غادي يكونوا دي كونسيكونس تري غراف. الوغ المغالطه الاخيره وباش ما نطولوش هي ملي كتقول بان شحال هادي كانوا المغاربه والجزائريين كيضحكوا ولا كيستهزئوا بالخليجيين لان ما كانوش متحضرين وما كانوش هذا، الوغ كو دابا هما اللي كيحكموا ولا المغرب البلدان المغرب العربي ما كيقدروش يقرروا سي نو كونسولت با قطر والسعوديه والامارات. وهنا السي عبدو السمار عرفتك بانك ما كتعرفش المغاربه راه ما كيستهزئوش وما كيضحكوا على حتى شي واحد. المغاربه كيحترموا كاع الجنوس اللي كيتلاقاو بهم وعاد اذا شافوا شي جنس شموا فيه شي حاجه كي بيف ريكونيتر ولا كيهضر بحالهم ولا هذا عاد هذا المغاربه راه ما كيحقروا حد وما كيستهزئوا بحتى شي واحد. وجاني هاد لو ديسكور ديالك بان على الخليجيين بحال لو ديسكور اوفيسيال ديال الجزائر ملي ناضوا كيسبوا في السعوديه وقطر لان اعترفت بهذا. لا حنا الخليجيين ما كنضحكوا عليهم، الخليجيين معززين مكرمين كما كانوا فيهم الناس اللي ديالهم اللي بوتيتر يقدروا يخرجوا هضره هذا، ولكن اغلبيه الخليجيين ناس مزيانين وعندنا معاهم علاقات جد طيبه وحنا ما كنضحكوا. يمكن الجزائريين كيضحكوا عليهم اما المغاربه ما كيضحكوش عليهم. اذا الخلاصه سي عبد السمار vous avez commis une erreur de débutant quand vous assimilez un pays comme Israël qui a son poids quand même à des mercenaires comme les mercenaires de Wagner. Ensuite la moralité je vais la tirer et وبغيت المغاربه اللي كيديروا لي فيديو معارض جزائري حر هذا انا جو كونستات كو الناشطين او المعارضين الجزائريين المعارضين ديال النظام ديال الجزائر ils ne sont pas forcément pro-marocains
ولا ils ne sont pas forcément pro الحق. يعني المغرب هذيك الصحراء، المغرب هذيك الصحراء ديالو تاريخيا حقوقيا هذا. ومنين كيكون معارض ديال النظام الجزائري اللي عارف بان الجزائر خسرت 500 مليار دولار على البوليزاريو، ملي عارف بان الجزائري كيمشي كيموت في البحر الوغ كو الزعيم ديال البوليزاريو خسروا عليه 60 ميل اورو غير لا كلينيك ديال لوغرونيو بلوس الطياره بلوس هذا، الوغ كو الجزائري كيمشي كيموت في البحر وكيجي وكتجي الوقايه الجزائريه كتقلب به لو باطو. الجزائري ما كيش فيه الجوع كيدير الصف، الوغ كو الجنرالات الجزائريين كيفينونسيو واحد لا كوز بيردو، اون كوز بيردو. هاد الجزائريين المعارضين نو سون با فورسيمون برو ماروكان. دونك هاد المغاربه ديالنا اللي كيبقاو جزائري حر كي هذا، في الحقيقه ما يبقاوش. كاين واحد ولا جوج او غران ماكسيموم، واحد لانه هو كيهضر بالوثائق وعارف التاريخ وعارف مزيان كيسكيل دي اي كيسكيل في، ومتاكد منه اللي هو السي وليد كبير ولا وليد كبير. جيسبر كو جو ني با ايكورشي سون نون، ولكن كنتبع سكيل دي و سي كيلكان دو جوست. علاش؟ لان عارف التاريخ كيهضر بالوثائق. وكاين واحد اخر ما كنعرفش السميه ديالو، ولكن il paraît qu'il aime le Maroc. il est هذا كيعارض النظام الجزائري وكيسميهم بالعصابه و سي ان اكتيفيست. و هو غير il aime le Maroc. il n'a pas هذا، ما عندوش مع الخلافات لان عارف بان خلافات مفتعله. اما الاغلبيه ديال المعارضين مزروعه فيهم القضيه ديال الكراهيه ديال المغرب. ما فهمتش علاش. بون الكريتيك كيضحكوا على الكريتيك، ولا كيضحكوا على الجنرالات اللي ils sont obsédés par le Maroc وهذا وي، ولكن يعترفوا بالصحراء المغربيه ويعترفوا بالحق. جو كخوا كو صعيب عليهم. سالي صعيب عليك، كتجيهم صعيبه. هذه هي الخلاصة. ولا نعود في هذا الموضوع لأنه موضوع مهم. لا نعود لهذا الموضوع إن شاء الله في عما قريب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.